السلام عليكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. تعالى نعمل مع بعض شوية عدس بقى تحفة، وعيش كده محمرينه بجد طعمه حلو قوي. يعني جربوه كده، سهل جدا وبسيط جدا وما بياخدش زيت اصلا. يعني ممكن تحمريه في اقل من ربع كوباية من الزيت، وهيتحمر معاك كده. انا حمرت حوالي يعني اقل من ربع كوبايه زيت، حمرت حوالي 3 رغيفة او اكتر. وكان حلو جدا جدا والطعم تحفه، ولون العدس حلو قوي وطعمه كان رهيب. واللفت دوت انا مخليه معاكم جميل جدا جدا ولسه لحد دلوقتي عندي، وطعمه بجد خرافه. هنحط كده طبق من العدس لو انت حابه ان انت تاكلي ايه العدس بدون عيش. تمام، حلو جدا برضو، طعمه حلو قوي. واللي هو بالعيش المحمر ده بجد خرافة. جربوه ان شاء الله يعجبكم. لايك وشير وسبسكرايب للقناة، وما تنسوش اللايك هو اللي بيرفع الفيديو وبيوصله لأكتر عدد من الأشخاص. تمام، يعني معانا العدس غسلته غسلة حلوة وحطيته على النار وشوية من المية، ومعايا هنا ايه طماطم وجزر وبصل مقطعينهم كده ايه حلقات بقى ترانشات زي ما انت عايزة تحطيه حطيه. تمام. ولو حابة تزودي بقى في الجزر، في ناس بتحط كوسة، لو حابة انتي براحتك. معايا ملح وفلفل وملح وكمون وكزبرة وبابريكا ومعلقة من الثوم ومكعب مرقة. ما حطيتش فلفل اسود عشان ايه بيغمق شوية بحطه بعد ما بضرب العدس في الخلاط. باجي حاطة الفلفل الاسود، بيدينا يعني ايه طعم حلو بيبان في الاكل، لكن قبليها مش بحطه. تمام كده. العدس بدأ ان هو يغلي بقى معايا، هسيبه لحد ما يديني القوام بقى التقيل الاصفر الحلو كده اهو زي ما انتم شايفين كده. تقل معانا، هطفي عليه يهدى شوية وبعد كده نضربه في الخلاط كده ونظبطوه ونرجعه في الحلة تاني يكمل. طبعا سواه لازم بياخد سوا قد السوا اللي هو سواه في الأول عشان خاطر يديك القوام الحلو. كده ضربناه اهوت في الخلاط. طبعا لسه خفيف. هنحطه كده على النار يغلي، ولسه ما حطيتش شعرية ولا حطيت حاجة، هحطه في نفس الحلة. هنجيبه طاسة كده فاضية، ونحطها على النار ونحط فيها شوية من الزيت كده، ونحمر فيها الشعرية بتاعنا. يعني الشعرية دي حسب الرغبة، عايزة تكتري عايزة تقللي براحتك. انا حطيت كده حوالي مج الا ربع او اقل شوية حسب الكمية اللي انت عايزة تحطيها حطيها. وكنت حاطة مجين من العدس، وكان العدس زي ما انتم شايفين خفيف، لان لما بحط الشعرية العدس بيتقل وبيديني القوام الحلو، فلازم بخفه شوية. كده اتحمرت معانا هيت، ونزلت كده ايه على العدس بيها. تمام. هسيبها بقى على نار هادية تستوي كده براحتها، وهنشوف هنعمل ايه كده تاني مع بعض. اكلة جميلة ولذيذة وخفيفة ومتاخدش معاكي وقت خالص، وبيطلع معاكي طعمه حلو جدا. معايا هنا العيش، دول رغيفين كده، هزود كمان رغيف عليهم بس اقطع دولت. وهكمل طبعا تقطيع وتحمير كده ايه بقى. يعني مش هطول عليكم يعني الفيديو، هقطع كده على طول ونشوف مع بعض. التقطيعة دي بتقطعي بالمقص، بتقطعي إيه بايدك براحتك، بس انا المقص الهدف منه ان مش العيش مش بيبقى مشرشر، فممكن الاطراف بتاعه العيش تتحرق، لكن لما بيبقى متساوي كده ما بتتحرقش وبيطلع معاكي حلو. جربوه ان شاء الله يطلع معاكم تحفة ان شاء الله. دعموا الفيديو فضلا وليس امرا عشان خاطر يوصل اكتر عدد من الناس، وادعموا لي القناة كده ترفع بيكوا كده وربنا يحسن ما بين ايدينا وايديكوا وييسر لنا الامور وييسر لكم الامور ان شاء الله باذن الله. كده قطعناه بالشكل دوت. هنكمل بقى ايه كمية التقطيع، والزيت هنا على النار كان قدح. هنحط كده ايه العيش اهوت. بسم الله. انا مش قد حاجه جامد، مش معليه النار عليه عشان خاطر مش عايزاه يبقى سخن قوي. بص العدس بتاعنا تقيل وبقى جميل ازاي. بصوا اللون بتاعه كهرمان، بجد تحفه. جربوه يطلع معاكم حلو جدا جدا. تمام. هدي كده النار عليه يستوي على نار هاديه براحته. هنا الزيت اهوت. هنزل بقى ايه بالعيش كده ايه. الزيت بتاعي مش بيغلي جامد عشان خاطر العيش ما يتحرقش. العيش مش بياخد تحمير اصلا، ده انت تقليبه والتانية تلاقيه خلاص ايه. بالذات العيش دوت اللي هو زي الشامي دوت، او العيش الشامي يبقى رقيق مش بياخد تحمير، لكن اتخن شويه بياخد تحمير، بس برضو لازم تتابعيه عشان يديك اللون الحلو اللي انت شفتيه في اول الفيديو دوت. تمام. هنحمره معانا كده ونشوف اللون بتاعه. وطبعا انا هوريكم اول طاسه معانا وبعد كده هكمل بقيه الكميه وهنشوفها مع بعض. لون وقرمشه وتحفه، وممكن تاكليه كده تحطي عليه شويه ملح وكمون وتاكليه كده بجد تحفه.
كده خلصت الكمية كلها اهو، زي ما انتوا شايفين لونه حلو. زي ما قلت لكم حطوا عليه كمون كده وفلفل، وكمون وملح وفلفل وكلوه كده. حطيت العدس كده وجهزت الاكله بتاعتنا، كانت سريعه وجميله وطعمها كان حلو. جربوا الفيديو ان شاء الله يعجبكم. يا رب كده ييسر لنا يوصل لكم الامور، ويجعله فتحة خير علينا وعليكم وعلى الامه الاسلاميه ان شاء الله. كل سنه وانتم طيبين وبالف خير. تعدلها بخير. استنوني في فيديو جديد. مع السلامه.